السلام عليكم، ونتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. الفيديو ديال اليوم هو واحد الاستفسار، واحد السؤال. عندي واحد السؤال، يعني هاد السؤال هذا من ديما وانا كنعاني منه، باغا نعرف الجواب ديالو. واش ما كاينش الماء في المغرب؟ واش المغرب ما فيهش الماء؟ يعني واش عندنا الجفاف، عندنا شي مشكل في الماء؟ علاش كنسول هاد السؤال؟ لانه كاين واحد الحاجة كنعاني منها كل عام، واكثريه في الصيف. يعني ملي كيدخل الصيف بصح كنعاني وكنمرض وما عرفتش، وماشي غير انا، الاغلبية ديالنا كيعانيو في هاد الوقيته هادي ديال الصيف. انا بغيت نعرف واش ما كاينش الماء. اليوم وانا كندوش خديت واحد الحمام، طيبت واحد الكويس ديال اتاي وجلست وشعلت التسجيل وقلت والله حتى نسول هاد السؤال للناس، واش الماء في المغرب ما كاينش؟ علاش؟ انا غنشرح لكم علاش وغادي تفهموني. كل ما كتخرجي للزنقه، بلاتي بعدا نشرب واحد الجغيمه ديال اتاي. كل ما كتخرجي للزنقه كيدوز من حداك شي واحد ولا شي وحده، كتجيك غيبوبة، كومة، الجيوب الانفيه ديالك كيتخلعوا، كيتصدموا، كتوقع فيهم صدمة، يعني كترعفي. علاش الناس كيرعفوا بزاف في الصيف؟ راه ماشي من السخونيه ولا من الحرارة ولا حق الشمس، والله حتى كترعفوا غير من الريحة الخانزه ديال عباد الله. راه ما يمكنش ما كاينش الماء في المغرب، ما كاينش الريحات، ما كاينش déodorant، راه ما يمكنش ريحه العرق، ريحه العرق، ريحه العرق، ما فهمتش. وبنادم كيمشي بكل الثقة في النفس، عرفتي، مصايبه ال brushing ولابسه كتكتا هي حوايج ومقاده ودايره المكياج ودايره ال ricil، وكدوز من حداك كدير لك الرعق، عرفتي. راه مش ما يمكن، راه كترعفي، عرفتي، كتجيك الدوخه واحد شوية كدوخي. ما يمكنش ريحه العرق وريحه الصنان. واش بقات في ال brushing؟ واش بقات في العكاره اختي؟ راه ريحه الصنان، ريحه العرق، راه عرفتي ما ديريش انت كاع، ما تصايبيش شعرك، غير غسلي حالتك وديري déodorant. راه ما يمكنش، ما بقاش كاين شي سبب علاش تكون ريحه العرق فيك. déodorant الاشكال والانواع، ها stick اللي كترش، ما عرفت شنو، ها ديري ها البصافات، ما عندكش شي سبب علاش تكون فيك ريحه العرق خانزه، علاش تكون فيك ريحه الصنان. راه ما يمكنش، عرفتي. كتمشي انا بعدا كنخرج في السوق، ما يمكنش انت غادي وانت كديريها التقيه، غتجيك التقيه، راه ما يمكنش. راه عرفتي، راه الجيوب الانفيه ديالي انا، دوك الشعيرات اللي كاينين في النيف انفجروا صافي، مشاو طرطقوا. راه ما يمكنش ريحه الخنز وريحه العرق وريحه الصنان. ولا واحد حتى هو قالك زعما كيسحب راسو ما عرفت شكون هو، زعما هو راه شي حاجة، رجل مهم، هز السوارت ديال الطوموبيل وكيلعب فيهم زعما ولابس زعما راه مسكسف على الحالة، هو classe ما كيتنفش، كيدوز من حداك كيدير ديك الرعق، كتجيك الدوخه، كتجيك التقيه. راه ما يمكنش، كتسد لك الشهية، ما بقيتي باغا تاكلي، ما بقيتي باغا تشربي، ما صافي. وكل الثقة في النفس. لا دابا انا اللي كيقهرني، شوفوا بكثرة ما الموضوع بصح كيفقصني، راه ما يمكنش، راه ما كاينش دابا شي سبب كيخليك بانك تكون ريحتك خانزه. كاين الماء، كاين الصابون، وما تبقاوش ديروا داكشي ديال حيت دابا كتهضر مع شي واحد، اول حاجة كيجاوبك هي لا حنا غير ولاد الشعب، لا والفلوس وهاديك تماره. اخويا حيد عليا، حنا كاملين ولاد الشعب، فهمتي؟ ماشي انت عندك الشعب ديالك بوحدك والاخر عنده الشعب، حنا كاملين الشعب المغربي اللي مزلوط واللي عنده الفلوس، وكلنا حنايا شعب واحد، ولاد الشعب المغربي، ياك. اولا تماره، هذه ثانيا تماره، كاملين كنضربوا تماره، فهمتي؟ ما كاينينش الناس جالسين في الديور وكيتقب لهم السقف وكيطيح عليهم الفلوس، كلشي كيضرب تماره. هادشي كله ما عندوش علاقة بالخنز وبالعفن، واش فهمتي؟ ما عندوش علاقة. لا وانتوما دابا تهضري مع شي واحد، نتوما يا الفعلات ويا التركات، على داكشي كديروا الريحة، امال حنا الرجال، حنا الرجولة. اش جاب الرجال؟ اش جاب الرجال الريحة خانزه؟ اش جاب الرجال العفن؟ اش جاب الرجال الوسخ؟ راك راجل، غسل حالتك وغتبقى راجل، ما غيوقع لك والو. ماشي الا دوشتي ولا الا درتي الريحة و déodorant غادي تمشي الرجولة ديالك، فهمتي؟ راه ماشي الرجولة ديالك على سبه، انت راك راجل، غسل حالتك، فهمتي؟ والصيف هذا الصيف ما يمكنش بنادم ما يعرقش، راه الصيف ضروري خصك تغسل حالتك ودير déodorant باش ما تكونش ريحتك خانزه. راه حنا اللي معاك، الشعب الاخر اللي تا هو معاك كنعانيو، ما كنعانيو. راه عرفتي تركبي في الطاكسي، ناري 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 ناري، قفرتيها قفرتيها. وخصوصا هاد الناس هادو كتكون عندهم واحد الثقة في النفس راه ما يمكنش، جبارة. عرفتي شنو كيبقاو يهزوا الطوابق ديالهم بحال هكا، زعما بكل ثقة في النفس كيدير لك اليديه، ها زعما شمي شاركي معايا. راه ما يمكنش، ما كاين، ما بقاش كاين شي سبب علاش تكون كاينه الريحة خانزه. déodorant رخيصة 25 درهم، كاين الرخيص وكاين الغالي من 10 دراهم وانت غادي، فهمتي؟ بلا ما تبقاو ديروا داكشي ديال الفقر. الفقر راه ما عندوش علاقة بالخنز، كاملين فقراء وكاملين مزلوطين وكاملين، خليني ساكته وصافي، ولكن راه ما عندوش علاقة بالخنز، فهمتي؟ الفقر بوحديته، هذيك حاله بوحديتها، والنظافة اللي هي من الايمان بوحديتها. وما يمكنلكش تهضري في هذا الموضوع هذا، غتهضري معاهم غيتقلقوا وبداو يتعايروا، وانا وحسن منك وما نعرف شنو كتغير مني. راه ما يمكنش ما تكونوش كتشموا ديك الريحة. واش حنا بوحديتنا، واش بوحديتنا كنشموا حنا ريحه الصنان وريحه العرق؟ واش نتي بيطانك تحت منك ما كتشميش ديك الريحة اللي كنشموا حنايا عامة الشعب؟ راه ما يمكنش. لا، وخارجه ولابسه حتى هي وهازه ال sac، فهمتي؟ والكحول والمكياج وال ricil وال brushing. يا ودي غسلي بيطانك، يا ودي غسلي بيطانك، شداك شي brushing. بقات في ال brushing، راه بقات في ريحه الصنان. راه عرفتي راه دوختي البشر بريحه الصنان، ما كيبقاوش كيشوفوا كاع ال brushing ولا شنو لابسه، كيبقاو عاقلين غير على ديك المصننه اللي دازت من حدايا، راها قلباتني صافي، دوخات ليا المخ. واش ما عندها حتى معنى. اول حاجة بعدا هي رشو déodorant، غسلوه بالماء، راه كاين الماء، راه كاين الماء. زعما راه حنا ما وصلناش لديك القضية ديال الجفاف، ما بقاش عندنا الماء، حنايا كنموتوا بالعطش، ما عندناش النقطة ديال الماء باش يكون النظافة هي اخر حاجة كنفكروا فيها. لا، راه كاين الماء، غسلوا بيطانكم، ويلي غسلوا طوابقكم وديروا déodorant، راه déodorant رخيصة يا ويلي، كاينه stick وكاين اللي بغيتي، شري déodorant ديرها. لا، واللي كيقهروني هما داك النوع اللي كتقول لا انا ما كنديرش داك الشيء اختي فيه شنو هو كيدير السرطان. اختي هذيك الريحة ديالك راه كدير كثر من السرطان، اسمحي لي راه ما يمكنش، راه ديري déodorant، زعما راه داكشي اللي عندك راه كثر من المرض، هذاك راه ماشي مرض خبيث، هذاك راه كثر من مرض خبيث. يا ويلي واش بنادم مصنن فيه ريحه العرق وبكل الثقة في النفس، وخصك تجلس حداه وتهضر معاه وتشمو حتى نتايا وما تجيكش، راه داكشي ما تقدرش. التقيه داكشي لا ارادي، لا ارادي غتجيك التقيه. يعني ما كاينين شي مواضيع راه ما خصكش اصلا تهضر فيهم. حشومه دابا تجي عند شي وحده وتقول لها اختي ريحتك خانزه، اختي فيك ريحه الصنان، ما جاتش، راه خايبة ليك وخايبه لهذاك الانسان اللي قدامك، يعني ما كتحطو بجوج في موقف خايب. ودابا الصيف راه كيكثر داكشي، كنقول انا ركبتي في طاكسي مشيتي فيها، اما الطوبيس هذاك بلا ما تركبي فيه من الاحسن دزتي في الطريق، ويلي اللي داز من حداك كيبدا يهز بيطانو، عرفتي كتعطيك الريحة. دخلتي لل pharmacien تشري شي حاجة، داخل قال لك حتى هو كيلعب بالسوار ديال الطوموبيلتو، زعما راه هو classe رجل مهم ما كيتنفش وفيه ريحه الصنان، عرفتي كيدير لك ديك، ها هو واقف حداك وانت باغا تقضي شغالك وكتخرجي كتضطري تخرجي تشمي الهواء، ما كتقدريش، عرفتي كتبداي ديري ديك، ما يمكنش، راه ما يمكنش. والصيف هذا عرفتي راه خصنا نعانيو دابا حنا من شهر 6 7 8 و3 شهور وحنا كنعانيو، راه ما يمكنش. بعدا في البرد واخا مصننين ماشي حتى لديك الدرجة ديال الصيف. الصيف نتوما عارفين كيكون الحرارة، الجو سخون، يعني بنادم عادي كيعرق، ولكن غسل طوابقك، دير اخويا الريحة. علاش الناس اصلا علاش اخترعوا الريحات؟ راه اصلا اخترعوا الريحات باش يحيدوا ريحه الخنز، ريحه الصنان. راه ما يمكنش، راه ما يمكنش، راه هادشي باغا نهضر وما باغاش نزيد فيه، باغا فهمتوا. راه ما راه غير هذا الموضوع بصح كيف قصدي، ومع من غتهضري؟ ما عندكش مع من غتهضري، راه ما يمكنش. واش عايشين غير بوحديتكم في الكوكب؟ وكيبقاو يدخلوا لك شي حوايج. لا، كل واحد حر في راسو، كل واحد يدير اللي بغا، ولا ما عجبكش الحال وييه وييه راه ديري اللي بغيتي، ولكن راه ما يمكنش اختي، راه خانقاني. غنهضروا الا جينا نهضروا اختي في الحريه، راه الحرية ديالك تنتهي عند حرية الاخر. اختي نيفي، ويلي واش نحيد نيفي؟ راه نيفي عايش معاك، راه ما يمكنش نيفي عايش معاك في الحياة. واه راه ما بقيتش كنشم انايا، راه ما يمكنش. اولا كيبداو يجبدوا لك الفلوس والفقر والتواضع والتكبر، ولا يبداو لا داكشي فيه البرودويات، فيه ال produit. اختي غاديري البرودويات وما تخليش ديك الريحه، راه ديك الريحة اكثر من البرودويات، هذيك الريحة راه اكثر من المقاطع شخصيا. راه ما يمكنش، ما يمكنش، راه مستحيل. وما كتقدرش تتناقش معاهم ولا تهضر معاهم، كيبقاو يخرجوا لك موضوع في موضوع ويبداو يجبدوا لك شي حوايج. النظافة راه شي حاجة ضرورية، ما خصكش اصلا تهضر فيها. النظافة الشخصية شي حاجة هذيك من البديهيات، راه في الدين، في الاسلام ديالنا النظافة من الايمان. راه ما يمكنش تكون خانز، راه ما كاينه لا في دين لا في بشرية وحنا عايشين مع بعض. راه حتى الكائنات الفضائية اختي وكيدوشوا، راه اكيد كيدوشوا، راه ما يمكنش. لا، والثقة في النفس، وانت خصك تعايش معاهم بزز منك، حيت الا هضرتي غتسمى انت الخايب، غتهضر غتسمى انت الخايب. دابا حنا الاغلبية ديالنا كل، ولكن كتبقى شاده في قلبك، الاخر باغي يهضر والاخر باغي يهضر، وكتلقى مثلا واحد البيت فيه 10 ديال الناس، 9 كلهم متضررين، كلهم عرفتي niveau راه ما يمكنش فيهم التقيه وكل شيء. وهذاك المصنن ولا ديك المصننه عايش الحياة الطبيعية وكيهز عليك في طوابقو وكيشممك ريحه بيطانو، ودوك التسعود كاملين ساكتين، حيت اي واحد يهضر فيهم غادي تفهم غلط ولا لا، حيت كيبقاو يردوا لك الموضوع، كيبقاو يمشيو للشرق والغرب ولا وحنا ودمنا ودنا. اخوتي يا ويلي غسلوا بيطانكم، راه الصيف هذا راه ما يمكنش. واش حنايا العام اللي جا نبقاو نهضروا على العرق وعلى الخنز وعلى الصنان؟ راه ما يمكنش، راه ما بقاش عندك حتى ما عندكش مبرر، ما عندكش مبرر ديال تكون مصنن، ما عندكش مبرر ديال يكونوا بيطانك خانزين، ما عندكش مبرر ديال ريحه العرق، ما عندك حتى شي مبرر. غسل طوابقك. كاي انا قلت لكم راه الاختراع ديال الريحة اساسا باش تغطي الخنز، كتكون خانز وكترش باش ما تبقاش خانز. ورخيصه رخيصة رخيصة، déodorant رخيصة، راه كاين من سير اخويا شري نتايا ديال 25 درهم ياك، وبقى كل ما تبغي تخرج رش، دير هكا رش فش فش صافي، وغادي دوز معاك واحد شوية غير على الاقل تقلل الاضرار، لانه راه ما يمكنش، راه حنا متعايشين مع بعضياتنا، حيت الا جا كل واحد يدير داكشي اللي بغا بالجهالة راه ما يمكنش ونبقاو حنا عايشين. وراه اصلا شتي راه المنظر ديالك كيكون خايب، راه كلشي ما كيهضر حتى على شي حاجة. لا شتي تكون خدام مع الناس راه ما كيهضروا لا على خدمتك، لا على انت راجل مزيان، ولا انت راه مرا الله يعمرها دار، وديك البنت زعما كيهضروا غير على بانك مصننه ولا مصنن، بان هذيك خيتي فيها ريحه العرق قلباتنا. كل ما كتعطيهم بالظهر كيهضروا فيك بان فيك ريحه الخنز، بان فيك ريحه العرق، ما كيهضروا على حتى شي حاجة. حتى سميتك مسمينك هذاك مصننه، ولا سميتك مسمينك نتايا المصنن هذاك اللي فيه ريحه العرق، ما كيهضروا على حتى شي حاجة. شتي راه تكون صاحبتك ال intime ها كتقلبي الطريق كتبدا تهضر فيك، ناري يا اختي على ريحه فيها، اوه يا ناري، ولكن ما بغاش نهضر معاها باش ما تتقلقش، غادي تاخذها وعلاش انت توصلتي لديك المرحلة؟ وما تقولوش ليا ما كتشموهاش، ما يمكنش ما تشمهاش، حيت الشعب كامل شمها، ما يمكنش زعما ما تشمش ديك الريحة، حيت راه بصح يعني ملي تكون نتايا غادي في الشارع ولا انت غادا في الشارع وتهفهف على هذوك المتسوقين مساكن الابرياء اللي حداك، فاكيد ريحتك راه معطعطه، فانت الاولى خصك تشميها. راه ماشي عادي، راه ماشي، راه شي حاجة ماشي طبيعية. لا عادي يكون فيك ريحه العرق، لا اختي راه ما عاديش يكون فيك ريحه العرق. واش بقات في ال brushing، بقات في الدريره، تلبسي الدريره ديالك ولابسه الجليليبه ودايره داكشي assorti الالوان، وفي الاخر فيك ريحه العرق مصنه. اولا نتيا لابسه كسيوه شاريها من SHEIN ودايره ال brushing ودايره الصباغه في الضفيرات، ومن بعد ريحتك خانزه فيك ريحه العرق. ما ديريش داكشي كله، سيري غسلي بيطانك وديري déodorant وانتعشي، انتعشي الانتعاش زوين، انتعاش زوين. مالك اختي، مالك على حالتك. واخا هادوك اللي كيقولك لا حنا فيهم البرودويات اللي كيديروا الامراض، دير اختي الوصفات. كاينه الوصفات، كاين التوتيه، كاين هذيك ديال الشبه، كاين الوصفات الطبيعية ويحيدوا لك ديك الريحة ديال الخنز. راه نتوما اللي باغيين تبقاو مصننين، نتوما اللي باغيين تبقاو عرقانين مصننين خانزين. المهم هذا ما كان، انا وبغيت نوصل غير هذا ال message هذا، حيت بصح ما يمكنش انا كل عام وكل ما كيجي الصيف كنبقى خايفة مخلوعه خايفة نخرج، لانه بصح راه ما يمكنش، راه كيسدوا لك النيف. وهذا غير شوية من هذا الموضوع، لانه طولت بزاف في هذا الموضوع، وعارفه شتي هذوك الناس دوك المصننين اللي فيهم ريحه العرق، والله ما تهز ليهم ودنهم هاد الهضرة. شتي تسمع دير راسها ما سمعاتش، وغتقول لها في وجهها، تقول انت كتغيري منها اولا انت ما عرفت شنو، وانت وتبقى تقلب ودير راسها بان انت الغلطة ماشي هي اللي ريحتها خانزه. فهذا ما كان، بغيت غير نهضر معكم في هذا الموضوع. جالسة انا وراس انا ونفسي واحد الجلسة ديال الصفاء، كنشربوا كويس اتاي انا والعائلة ديالي و la famille. فبغيت كنا كنهضروا في هذا الموضوع، بغيت نشاركو معكم لانه بصح راه ما يمكنش. وهذا ما كان.